يكمل البطولة العربية ويمشوا يدافعوا على حظوظنا، بالرغم من نقول لكم راهي البطولة العربية المرة الجاية مش تلقاوها، مش نتكلموا ومش نعمل هكا ملتقى صحفي، والبطوله العربية قدامنا بحول الله. اقل حاجة النادي الرياضي الصفاقسي يلزم يعملها للجمهور نتاعو. الجمهور العظيم تاع النادي الرياضي الصفاقسي ما يستحقش حاجة اقل من هذه. جوهري il est conscient de ça، il va mettre le paquet pour ça. الملاعبيه il va les motiver، ولو هما اغلبهم ils sont motivés. ان شاء الله يخدموا على روحهم كما قال الساعة، الماتش 90 دقيقه، لا يخوفنا لا بنزيما ولا رونالدو كي نطلعوا deuxième tour، لا حتى. بحول الله النادي الصفاقسي مش تجي بخبر مفرح للجماهير العريضة هذه اللي بتستحق كان نشرفوها وتستحق كان.